امي. اعرف. اي، اجى المعلم بالرياضيات قومه، قال له مزير عبود زيارة، قال نعم التان. قال له بابا 6 ناقص 2. قال له انت تريد بيهم يعني 6 وينك؟ قال له بابا 6 ناقص 2. قال له يعني شنو؟ قال له بابا 6 زلم، اجى اسد، سؤال. اجى اسد اكل 2، قال له يبقون 4 زلم، قال له عافية هي هي. ثاني يوم اجى قال له مزير 4 ناقص 2، قال له يعني شنو؟ قال له بابا الاسد كانوا 6 مو اكل 2، البارحة قال له ايش قد بقوا؟ قال له 4. قال له اليوم هم اجى اكل 2، قال له بقوا 2 زلم، قال له هي هي. ثالث يوم اجى مزير قوم 2 ناقص 2، قال يعني شنو؟ قال له بابا الاسد اكل 6، مو اكل اول يوم 2 والبارحه 2، قال له بقوا 2، قال له اليوم اجى اكلهم، قال له ما بقى ولا واحد، قال له عافية، قال له استاذ باكر اخذ اجازه؟ قال له ليش؟ قال له ليش تاخذ اجازه؟ قال له مو الاسد اكلهم كلهم المنجاج. قال له انت عشتك على الاسد؟ صدق تصدق؟